Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hallo liebe Schüler, wie geht's alle? Alles gut? الحمد لله. أهلا بكل الطلبة الشطار الحلوين بتوعي. ربنا يحفظكم يا رب. النهاردة الليكسيون sehr einfach، سهل جدا وبسيط، ومحتاج بس منك في أول كده ثانيتين 3 تركيز في حاجة مهمة جدا في السر بتاع حل الأسئلة دي، وبعد كده خلاص هيبقى الأسئلة دي سهلة بالنسبة لك جدا وما فيهاش أي صعوبة. جاهز؟ يلا بينا، جهز كشكولك وقلمك ويلا بينا نبدأ حالا. Wir fangen sofort an. Hier, wir haben die Verben. regelmäßig Verben. Was bedeutet regelmäßig Verben؟ يعني إيه regelmäßig Verben؟ يعني أفعال منتظمة، أفعال الدوبة. أنا بسميها أفعال الدوبة وأفعال إيه؟ مش الدوبة. طيب إيه هنا الأفعال الأدوبة دي اللي هي ما بتتغيرش؟ بنعمل فيها إيه؟ بنشيل ال AN منها وبننزل النهايات بتاعة كل ضمير، وبعد كده بحط بقية الفرب عادي جدا. طيب تعالوا مع بعض كده نفتكر أصلا هي إيه النهايات بتاعت كل ضمير. تعالوا يلا بينا. إحنا أول حاجة عندنا إيه؟ ich, du, er, es, sie, wer, sie und sie, ihr اللي هي أنتم. طيب إيش النهايات بتاعتها بتاعت كل verb؟ أوكي، ich, du, est, es, sie, wir, sie und sie, en, er, die. أوكي، ich, du, es, er, es, sie, wir, en, er, sie und sie, en. أوكي، مفيش أسهل من كده. طيب بنعمل إيه يا فرو في الفيربات دي؟ بنمسك كده الفيرب ونشيل منه ال A وال N وبناخد بقية الفيرب، هيبقى شبيل. اوكي، هيبقى ايه؟ شبيل. هنا هشيل also ال A وال N وهاخد بقية الفيرب فهيبقى جه. طب was bedeutet spielen؟ spielen يعني to play يلعب، gehen to go يذهب، lernen to learn. اوكي، طيب machen to do حاجة انت هتعملها، arbeiten ها to ايه؟ to work. اوكي، finden to find. اوكي، احنا كده فيهم بنعمل ايه؟ دي افعال الدوبة ما بتتغيرش، فبنشيل ال AN بتاعتها وبننزل ايه؟ بقية الفيرب زي ما هو. طب تعالوا كده نجرب أول فيرب عندنا فيرب شبيلن، شلنا منه ال AN هننزل بقية الفيرب. أوكي أهو شبيل. طب إيش بتاخد؟ شبيلا، شبيلا، شبيلا. أوكي طيب جيهن قلنا بنشيل ال AN وبناخد بقية الفيرب، هيبقى جه also بنزود ايه؟ اوكي، عشان إيش A du este يبقى احنا زودنا A. طيب lerna هيبقى lernen، Entschuldigung هيبقى lerna. اوكي يلا بينا نكتبها، هيبقى ايه؟ learna. يعني ايه learning؟ يعني to learn يتعلم. اوكي طيب عندنا verb machen هيبقى mache. sehr gut.
كل الفيربات بقى هيتحط لها also ايه في الآخر. arbeiten شلنا ال an وهنزود ال a. ممكن نشيل ال n بس على فكرة ونسيب ال a زي ما هي، بس بصراحة أنا بحب في طريقتي إن إحنا عاملين عاملين حاجة ثابتة للنهايات بتاعة الضماير، فما بحبش إن أنا ألخبط نفسي. Ich, du, es, er, es, sie, wir, en, ihr, sie, on, sie, en. طب تعالوا كده نشوف هنعمل verb spielen مع do. هيبقى شبيل هننزل verb زي ما هو وهنحط st. طيب مع ال والS والزي هيبقى شبيل also. اوكي، وهنحط الت. sehr gut. اوكي، ها الفيا والزي on زي بينزل الفيرب زي ما هو. sehr gut. اوعى تنسى السر بتاعنا، بينزل الفيرب زي ما هو، هيبقى spielen. اوكي، طيب والإيه اللي هي أنتم بننزل بقية الفيرب وبنحط النهايات بتاعة الإيه اللي هي تي، وهنعمل ده في كل الفيربات دي اللي معانا. يبقى أهم حاجة هنا وإيه السر بتاع الفيديو ده وبتاع الليكسيون ده مع أي فيربات منتظمة وأدوبة؟ هعمل هحفظ دول. يعني أنا يا فرا لو حفظت دول هعرف أحط وأنزل أي فيرب عادي جدا، هتشيل منه ال an وتنزل النهايات اللي انت حفظتها دي. كده انت ضمنت الكونيوجيغا دي فيربن، ضمنت ان انت تصرف الفيربات دي بكل سهولة. اوكي، طيب يبقى احنا كده عرفنا الفيربات المنتظمة بتاعتنا. طب تعالوا بقى ناخد الفيربات الunregelmäßigen Verben. ايه هي بقى دي؟ عندنا verb haben. اوكي اهو verb haben، verb sein، verb geben، verb sehen. اوكي هنا في اتش في النص. طيب verb haben to have، verb to have. اوكي ich habe، du hast، es sie hat، wir haben، ihr habt، sie und sie haben. أظن انتوا حافظينه وعارفينه كتير وحاجة مش جديدة علينا، بس مجرد بنراجع لأنه مهم قوي قوي قوي. verb haben و verb sein معايا أكون حافظهم كويس، فتحفظوها بالسونج بتاعتنا هيبقى سهل جدا معاكم. ich habe، du hast، es sie hat، wir haben، ihr habt، sie und sie haben. sehr gut. اوكي عندنا verb sein. verb sein verb to be. اوكي اوعوا تنسوا ich bin، du bist، es sie ist، wir sind، ihr seid، sie und sie sind. بسيط وسهل جدا. noch einmal يعني مرة كمان. ich bin، du bist، es sie ist، wir sind، ihr seid، sie und sie sind. سهل وبسيط جدا، وحاولوا تعيدوا تاني السونج لحد ما تحفظوها، عشان أنا عايزة أقول لكم إن وانتوا في الامتحان بتفتكروها أصلا بالسونج، فراجعوا عليها كويس قوي عشان تبقى الدنيا بالنسبة لكم بسيطة وسهلة إن شاء الله. هي عندنا verb geben. verb geben verb to give. اوكي verb give يعني انت بتدي حد حاجة ما. اوكي فعندنا هنا بنحط النهايات بتاعة verb geben عادي جدا، بتاعة قصدي Entschuldigung بتاعة الضماير عادي جدا، لكن في حاجة verb geben بتتغير. ايه هي؟ يا رب تكونوا خدتوا بالكم.
لو أخدنا بالنا هنا إن verb geben اتغير فيه مع الدو ومع الآ والأس والزي اتغير الإيه بقت I. يعني بتتغير مع الإيه مع الدو والآ والأس والزي بس. يعني ich gebe, du gibst, er, es, sie gibt. Wir geben, ihr gebt, sie und sie geben. اوكي. طب يا فرعون في فيربات تانية زي فيرب geben بشيل منه برضو الايه وبحطه I؟ يا natürlich. هي عندنا verb treffen. اوكي. to meet your friends. verb essen to eat. verb geben اللي احنا لسه واخدينه. verb helfen to help someone. اوكي. verb sprechen to speak. verb nehmen to take. اوكي. كل دول بنشيل منهم اللي في النص اهو. اوكي. هنا هتشيل الاولانيه طبعا لان الاي ان اصلا اللي في الاخر دي هي دي اللي بنشيلها وبنحط النهايات. اوعوا تنسوا. اوكي. فبنشيل هنا الاي دي من كل الفيربات دي وبنحط بدلها I. Ich treffe, du treffst, er, es, sie trifft, wir treffen, ihr trifft, sie und sie treffen. Okay? Verb essen, to eat. Ich esse, du esst, er, es, sie esst. Wir essen, ihr esst, sie und sie essen. الحاجة الوحيدة اللي بغير فيها وبحط I بدل الA مع الدو والآ والأس والزي. الدو والآ والأس والزي. اوعوا تنسوا. طيب عندنا كمان verb verb sehen. verb sehen to see يعني حاجة انت بتشوفها. اوكي. to watch it يعني. اوكي. طيب ايه اللي بيحصل هنا في verb sehen؟ هنا بقى بدل ما هشيل الايه لا ده انا هحط I قبل الايه وهسيب الايه زي ما هي. بصوا كده معايا نركز كويس. عملنا ايه؟ شلنا الايه؟ لا حطينا I قبلها مع verb verb sehen to see وverb lesen to read. طب يا فراو بحطها مع اي ضمير ولا مع الدو والآ والأس والزي بس؟ طبعا مع الدو والآ والأس والزي. تاني مع الدو والآ والأس والزي. sehr gut. super. يبقى احنا هنا عرفنا كويس قوي ان verb sehen و verb lesen بحط I قبل الA. بحط I قبل الA. super. طيب هيبقى كده بقى تعالوا نقوله مع بعض. ich sehe, du siehst, er, es, sie sieht, wir sehen, ihr seht, sie und sie sehen. اوكي. اظن مفيش اسهل من كده. يبقى احنا عرفنا دلوقتي عندنا فيربات الدوبة اللي هي الغاجل مسج فيربن بنشيل منها الاي ان وبننزل الضماير بتاعتنا اللي هي النهايات بتاعت الضماير بتاعتنا اللي هي يا فراو؟ ich, du, st, er, es, sie, t. wir, en, ihr, t, sie und sie, en. وعندنا verb haben و verb sein وغنيناهم مع بعض وعرفنا ان verb geben وتغفن وأسن وهلفن وسبرشن ونيمن بنشيل الاي وبنحط اي. بنشيل الاي ونحط اي. sehr gut. وverb sehen بنحط اي قبل الاي. بنحط اي قبل الاي مع verb sehen oder lesen. طيب تيجوا بقى نشوف
هنطبق بقى ونحل مع بعض عشان نفتكر ونشوف ازاي أصلا بصرف الفيربات دي في الحل. أوكي، هي عندنا ergänza يعني complete. Nummer 1. meine Eltern. يعني إيه meine Eltern؟ يعني ماما وبابا، بابايا ومامتي، البيرنتس. دي talk show girl. أوكي، عندنا هنختار بقى meine Eltern دي بلوغال ولا زينجولا؟ فكر كده ونحل قبل ما الفراو تحل. meine Eltern طبعا بلوغال، يبقى على طول هنختار ايه؟ احنا عندنا الزي البلوغال ايه؟ الزي اون زي والفي بينزل فيرب زي ما هو sehr gut. Super. عندنا نمرة 2. Was es jetzt im Fernsehen. اوكي، فراح قايل له ايه؟ einen Zeichentrickfilm. يبقى هو قال له هو دلوقتي في ايه في التلفزيون، فقال له einen Zeichentrickfilm. يبقى هنقول ايه؟ جايب لي ايه؟ هو عايز يقول له جيب لي دلوقتي حاجة في التلفزيون، هتجيب لي ايه في التلفزيون دلوقتي؟ هو راح قايل له كده. طيب هنحط verb جيب متصرف ازاي مع ايه؟ تعالوا نبص كويس في نمرة 7. هي بيقول لنا ان في ايه؟ اس، يعني هنا هصرف مع ايه؟ مع الا والاس والزي. انتوا عارفين ان verb جيبن لازم اوقات بيبقى ينفع ان انا استخدم وراه اس على طول، بيبقى ده verb يوجد. اوكي، جبت اس، اوكي، بيجي بمعنى يوجد. اوكي، فاحنا هنا هنستخدم طبعا بالاي. اوكي، لان احنا قلنا الدو والا والاس والزي، الدو والا والاس والزي هي بس اللي بغير فيها verb جيبن وبحط بدل الاي I. Nummer 3. Ich die Nachrichten informativ. يبقى أنا هنا هحط على طول verb. verb إيه مع إيش على طول في إيش، يبقى على طول هحط اللي آخرها sehr gut. يبقى هختار ich finde sehr gut. Nummer 4. wann du fern. فراح قايل له am Abend في المساء. انت بتتفرج امتى على التي في؟ فراح قايل له بالليل. اوكي، في ايه؟ في دو. بصوا كده، هنا في ايه؟ في دو. اول ما الاقي دو هدور على ايه؟ على الاس تي، على طول هختارها في ثواني، وعلشان ايه؟ دي اسهل حاجة عندي. اول ما الاقي الدو هدور على الاس تي، هيبقى wann siehst du fern؟ راح اقول له am Abend. Nummer 5. ich ein Fernsehfan. اوكي، يعني ان هو من معجبين التي في جدا، من الفانس بتاعته. اوكي، فقال له ايش بتاخد ايه verb sein. ich bin, du bist, sie ist, ich bin. sehr gut. لازم نحفظهم كويس قوي. die Nachrichten langweilig und blöd. مملة وسخيفة. اوكي، الأخبار دي. طيب، يبقى على طول هحط ايه؟ ركزوا كده، هي دي الدي نغشتن دي أساسا ايه؟ بلوغال، يا آخرها ايه ان، يبقى هختار sind sehr gut على طول، sind واحنا مغمضين. اوكي هي عندنا der Film ايه؟ sehr langweilig. الفيلم ده ممل جدا. يبقى هنا عندي متصرف مع ايه؟ مع der. اوكي، متصرف مع ايه؟
مع der. der دي der بتاخد er والdas بتاخد es والدي بتاخد sie. صح كده؟ اوعوا تنسوا. يبقى هنا عندنا der هتاخد ich bin, du bist, er, es, sie, ist. Sehr gut. Okay, Nummer 8. Du Deutsch. راحت قالت ja. عندي هنا ايه؟ du. يبقى على طول هدور على ايه؟ على الاس تي. على الاس تي. Sehr gut. يبقى هاجي هنا كده على طول واختار sprichst. ايه؟ Okay, sehr gut. Nummer 9. Was du? Also du. هقول ايه؟ ich nehme ein Eis. يبقى هو كده بيسأله بيقوله انت هتاخد ايه؟ فراح قايل له انا هاخد ايس كريم. اوكي، عندنا الضمير دو. انت والضمير دو اول ما بلاقيه بدور على الاس تي. الاس تي يبقى هختار على طول وانا مغمضة نيمست. احنا قلنا النهايات تعالوا كده نفتكرها اهي. دو اهي بتاخد ايه؟ اس تي. يبقى النهايات دي مهمة تتحفظ جدا، اوعوا تنسوا. طيب هي عندنا نومة 10. ليزا ايه aus Deutschland. ليزا دي ايه؟ ليزا دي بنوتة والبنت بتاخد ايه؟ زي. يبقى على طول والزي بتاخد ايه النهايات بتاعتها؟ بص كده الزي دي بتاخد ايه النهايات بتاعتها؟ sehr gut. تي هتبقى على طول kommt. super. Nummer 11. Was du in der Schultasche? Bücher. يبقى هو ايه؟ بيقول له انت في ايه عندك في شنطتك شولتاشة. فراح قال له بوشا يعني كتب. فهنا احنا هنستخدم انهي verb؟ هنستخدم عندنا دو، فاحنا هناخد ايه؟ على طول hast. بس طبعا هي هنا مكتوبة falsch، فاحنا هنعدلها وهنكتبها بالآ. اوكي، وهنختار hast عشان احنا هنا قلنا ايه؟ verb haben اهو معانا. du hast اهو. اوكي طيب ich habe, du hast, er, es, sie hat. Hier Nummer 12. Ich gern Pizza. فراح ايه هنا عندنا esse, esst, essen. ich بتاخد ايه؟ sehr gut. ich esse على طول النهاية بتاعتها a. هنا meine Großeltern اللي هم ايه Großeltern؟ اللي هم يعني جدك وجدتك. اوكي، jetzt in Berlin. هم دلوقتي ساكنين في برلين. دول بقى ايه؟ plural ولا singular؟ أول حاجة تفكر فيها plural وده singular. طبعا Großeltern يعني جدي وجدتي دول 2 Personen، يبقى على طول هختار البلورال. واحنا قلنا الزي اون زي والفيا بينزل الفيرب ازاي؟ ما هو sehr gut. Nummer 14 بيقول wann es Nachrichten 21 Uhr. اوكي، يبقى على طول هنختار ايه؟ Gibt sehr gut. Nummer 15 wie du den Film. فراح له lustig يعني مضحك. اوكي، انت ايه رأيك في الفيلم؟ فقال له مضحك. في كده دايما يعني لو تفتكروا يا ولادكم نقولها مع بعض على طول، نقول ايه؟ wie findest du؟ رأيك ايه؟ wie findest du؟ رأيك ايه؟ فاحنا عندنا هنا الدو
وعلى طول هنختار معاها النهايات بتاعتها ST. sehr gut. هي عندنا هي Nummer 1 wähle die richtige Antwort aus يعني choose. okay. عندنا Nummer 1 هي سارة. سارة هنا عايزينها نشوف هتاخد ايه. einen schönen Zug mit. اوكي طيب يبقى هحط ايه؟ سارة دي ايه بقى؟ اول حاجة هبص عليها سارة دي فيمينين بنوتة، والبنت النهايات بتاعتها ايه؟ تي. sehr gut. يبقى على طول هختار نمت. ايه ده يا فرو؟ ده هنا انا اخترت بالاي مش بالاي، وايه ده الاتش كمان اتغيرت عشان ده فيرب مش قدوب، واحنا كمان الفيرب اللي مش قدوب ده بيتغير مع الدو ودا واس وزي. بنشيل الاي وبنحطها اي، وكمان الاتش بتتشال. اوكي يبقى على طول هنختار نمت. اوكي نمرة 2 es gibt ولا ايه heute im Geschäft ein Sonderangebot. اوكي Geschäft اصلا Entschuldigung يعني هو عنده ايه؟ عامل زي حاجة زي بيسموها كده الأوكازيون كده، عامل اوفر. اوكي المحل بتاعه النهاردة. طيب يبقى هنختار ايه؟ مين هيقول؟ عندنا هنا كده اس جبت وده جاب وده جبت بالاي وده جايبن وده جايبة. اسكيبت. طب ليه حطيت جبت بالاي متصرفة مع الاي والاس والزي؟ عشان في اس، وعشان كمان هو مش يعني لما يديك حاجة انت تحس انه مش موضح لك وما اخدتش بالك حتى من الاس، على طول تصرفها مع الاي والاس والزي. اوكي لو انت حاسس انك انت مش عارف تصرفها مع ايه وما كنتش واخد بالك كمان من الاس. نمرة 3 هي عندنا ايه؟ عندنا دو das Fahrrad mit. فراح قايل له natürlich. فراح قايل له ايه هنا؟ وقال له قال له ان هو هياخد العجلة معاه، فراح قايل له طبعا. طيب يبقى هنستخدم ايه؟ في دو، يبقى هناخد على طول نهايات الدو ايه؟ ST. sehr gut. بيتر und Dirk eager بيحب ايه؟ بيحبوا يقروا، يبقى على طول هتبقى هنا بلوغال لان في 2 بيرسونن، هنا في بيتر وفي ديرك، يبقى على طول هختار lesen. sehr gut. عندنا هنا est اللي هو verb essen to eat. gern ايه؟ gern frikadellen. اوكي يبقى راح له يا. فهنا عايزين نشوف كده est هي بالاي. اوكي يبقى هي متصرفة مع انهي ضمير؟ مين هيقول؟ حلو قبل ما اجاوب انا. هنا طبعا متصرفة مع يا اللي هي أنتم، لأن إيه أولها إيه. أوكي أنجيلا أو أولى أنجيلا trifft trifft treffen treffer. فراح اللي إيفا in park، هتقابل إيفا أوكي in park. فين إيه؟ في حاجة جاية كده زي الإيه، زي المكان كله جاردن وكده. طيب هنحط إيه بقى؟ أنجيلا دي على طول كده زي، طالما زي هبص على النهايات تي. طب أنا أفتكر كده فيرب تغفن ده كان من الفيربات اللي مش مندوبة اللي الإيه بتتحول لآي. غشتش. يبقى على طول هختار تخيفت بالآي. مراد spricht أنهي واحدة؟ gut Russisch.
اوكي، يبقى على طول هنختار بالأي also عشان ده فيرب مش أدوب. meine Familie هنا بلوغال، بينزل الفيرب في البلوغال زي ما هو. اوكي، هي trifft treffen، trifft treffest، ihr. عندنا هنا إيه اللي هي أنتم، إيه اللي هي إيه أنتم. طيب هصرفها هنا بقى مع أنهي واحدة؟ ها، فكروا الأول. طبعا باللي فيها A، اوعوا تنسوا عشان هنا النهايات بتاعت الإيا آخرها T، لكن الحاجة الوحيدة اللي بتتغير هي مهم. قولوا بسرعة. الدو والآ والأس والزي، الدو والآ والأس والزي. Sehr gut. Mein Vater mir bei der إيه dabei. أوكي، يبقى هنا هختار mein Vater ده er. أوكي، وهو er يبقى على طول هيبقى إيه؟ هو الأولا عايزين نعرف في هنا فيربين، لو خدتوا بالكم هنا في فيرب تغفن بس متصرف بالإي إن، وهنا في فيرب helfen to help. أوكي، فهو قال إيه إن هو هنا بابايا ساعدني، فهنا أنا عايزة أقول هستخدم فيرب يساعد، فهستخدم بأنهي تصريف مع تصريف الآ، فهيبقى بالآي. sehr gut، هيبقى helped. فطبعا مش هينفع استخدم غفن خالص لأنه مش فيه تصريف إيه الفيرب، وكمان الجملة مش متاحة إن أنا أصرفها بالشكل ده. أوكي، هي إيه في الحقيقة يا gut Deutsch، يبقى هو ساعد باباه إيه في إن هو يتكلم gut Deutsch، قصدي باباه اللي ساعده Entschuldigung. أوكي، طيب يبقى هنصرفها هنا بقى إيه؟ mir bei dir dabei spricht. لا، هنا كان المفروض يكون في I. أوكي، يبقى هنا كده في غلطة، المفروض هنا تكون دي I، واختار طبعا spricht متصرفة مع إيها. was ich wünsch. أوكي، بس إيه بقى؟ بس جبت wünsch، أنت جبت إيه معاك؟ mein Mann. هي هنا بقية الزتسة مش متاحة، مش موجودة، بس mein Mann أوكي هياخد زيت طبعا علشان خاطر هو بيتصرف مع er. وتنكشن يا ولاد، وأي كل سنة وانتم طيبين بمناسبة رمضان، وما تنسوش الصلاة والقرآن، عايزين نختم القرآن في رمضان يا ولاد، اوعوا تنسوا، وربنا معاكم بالتوفيق ودايما على طاعة الله إن شاء الله. Peace ball. Tschüss.